لك وينه هذا؟ وينه؟ لك شو عم تساوي بالموتور؟ شو عم تساوي بالبوجي؟ عم تصلح هذا الموتور ما كان يشتغل معنا. لك شو بدك فيه اذا اشتغل ولا اذا ما اشتغل؟ لكن شو بدك فيني؟ شو بدك فيني؟ ما قلت لك انه عندنا تصوير جوا بدي اصور انا وياه؟ خلص انزل ولا تنزل، ما عاد بدي اصور معك. اعتزلت، ما بدك تصور معي ليش؟ ما عم يشتركوا بقناتنا، ليش بدنا نصور نعذب حالنا؟ والله مزبوط، معك حق. شو بدنا نقول لهم؟ بنقول لكم انه انا يعني قال بيقولوا لكل مجتهد نصيب، وانا يعني الفعاليات اللي الي عم صورهم 5 سنين، 3 سنين هدول رك يعني انا عن صور فيهم بقناتي على اليوتيوب، ولحد الان ما وصلنا لل200 الف مشترك. فبحب اقول لكم يعني انه انا من هون لشهر اذا ما صار عندي نص مليون مشترك على قناتي على اليوتيوب، تمام، فانا وهيثم ما عاد نصور. مو هلا حنصور شهر، نجرب ان شاء الله من هون لشهر. مش الحال، مش الحال، ما مش الحال، ساعتها شو بنقول لهم؟ علي بحب النبي يغلي. اشتركوا بقناتنا على اليوتيوب اسمها ربيع أبو بشير، الا بحب اللي بيخلي.